السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا قلت اسلم عليكم قبل ما نخش ان شاء الله نعمل الوصفة. وحبيت ان انا نتعرف على بعض، تبقوا دايما كده طل عليكم كده، ويا رب اكون ضيفة خفيفة عليكم، بحيث ان ايه انتوا عارفين ان القنوات طبعا ما بتبقاش ليها امان وكده. فتبقوا عارفيني ان انا لو حصل حاجة لا قدر الله في القناة اعمل قناة تانية، تبقوا عارفيني. ما يبقاش ان احنا ايه مش عارفين بعض، لا تبقوا شايفيني وعارفيني، فاهمين ازاي؟ وفي نفس الوقت ان ايه اطلع عليكم كده، يا رب اكون طلع يعني اكون خفيفة عليكم كده. يلا بقى نشوف الوصفة اللي احنا هنعملها دلوقتي، يلا. طيب دول بقى الحبة الأولانيين يا جماعة اللي أنا عملتهم، اللي أنا كنت جايبة 7 كيلو. كان الكيلو بجنيه ونص. وهتشوفوا دلوقتي بقى بقية الملوخية اللي أنا جبتها وعملتها برضو، بس كانت جبت كمية أكبر، وكانت بجنيه بقى الرابطة. تمام. أنا بقول لكم دلوقتي إن أنا عملتها، وحطيت شوية مية سخنة وعملتها في الكبة. كليها عرق اهي يا جماعة، شايفينها؟ اهي يا حبايبي اللي هم البنات الصغيرين لازم كده. وبرضو اللي هي ديت لازم برضو اشيل معاها حتة صغيرة كده. تمام. وبرضو ما نقفرش وناخد بقى حتة كبيرة يعني في ناس بتعمل كده، اللي هم بيتعلموا. لا دي كتير قوي، دي كده كتير. لا انا عايزاها بس كده. شايفين؟ كده شفت شلت منها قد ايه؟ اهي كده يا بنات. خلاص. فانا ايه انا حبيت اعيد المقطع ده، والله انا كنت مصوره. فالحته التانية يا احذفها يا سيبها، بس انا حبيت ايه اصور من جديد. جبت ملوخيه تاني النهارده، ومع اني والله يومها انا تعبت وكده، بس قلت لا، ما رضيتش انزل الفيديو الا لما ايه اوريكم برضو الطريقه ازاي. اهي باخد اللي هي بعيد دي كده. ماشي. لو ورقه صفرا يا جماعه ما تاخدوهاش، ورقه صفرا ارموها. خلاص. لو ورقة صفرا نرميها. اهو. الملوخية دلوقتي مالية السوق يا جماعة. خلاص. وايه نجيبها ونشتغل بقى نعمل نفرزن للسنة كلها. خلاص. جاي بقى ان شاء الله، كل سنة وانتم طيبين. رمضان ممكن تكون مش ميعادها، ما في يعني لسه ما نزلتش. تمام كده. فاحنا ايه نكون برضو مفرزنين، واوريكم كذا طريقة للفرزنة ازاي. يعني انا بعد ما كملت خلصت الفيديو وخلاص المفروض هنزله، لقيت ان في حاجات يعني مش باينه، وفي حاجات يعني عديتها لا قلت والله لا هصور من جديد. اهو. خلاص. يبقى احنا شفنا عدينا دي اول حاجه يا جماعه. تمام. اهو. انا ان شاء الله هعمل معاكم دلوقتي الملوخيه بكذا طريقه، فانا هوقف دلوقتي عشان خاطر ما اطولش معاكم، واخلصها واغسلها كويس جدا. تمام. برضو انا قايله الكلام ده في حته من مقطع من الفيديو، لو حذفته يبقى ايه خلاص. بس هعيد تاني، لاني ممكن احذفها عشان ما اطولش برضو عليكم. فايه اللي هيحصل؟ هغسل الملوخيه غسله كويسه قوي يا جماعه، وانشلها واحطها تاني، عشان ما ينفعش ايه اروح قلبها في المصفى كده. بطينها لا، اشيلها من الميه واشطف الحله لان بيبقى فيها طينه. تمام. وبعدين بحط غطا خل، لسبب عشان خاطر يا جماعه بتاع ده الخضره، اي خضره بغسلها كده بغطا خل في الشطيف. يعني خلاص انا غسلتها كويس جدا، واجي اروح حاطه غطا خل في الشطيف. عشان ايه؟ عشان يا جماعه في دوده بقت تيجي في المعده دلوقتي، او جرثومه بتيجي في المعده. تفضلوا بقى تعالجوا نفسكم وتصرفوا دم قلبكم وغير التعب، والواحد بيبقى خلاص بيبعد عنكم، ربنا يعافينا يا رب. بيبقى الواحد بيموت، وبيبقى خلاص بيبقى حاسس انه كده بيودع من كتر ايه، من كتر الالم. فاحنا نتجنب ايه يعني غطا خل. تمام. خلاص كده. فدي برضو حاجه مهمه قوي كويس قوي كنت لازم اقولها لكم. غطا الخل في اي خضره بنغسلها، اي خضره، تجنبا لايه للموضوع الجرثومه اللي بقول لكم عليها دي. انا بقى هوقف معاكم دلوقتي عشان ما اطولش. تمام. وهرجع لكم بعد ما اغسلها. وطبعا انا الملوخيه اللي فاتت اللي انا كنت مصورها في الاول وما نزلتهاش، كنت منشفاها في الغساله. خلاص. فانا خلاص هعدي الحته دي. هرجع لكم بقى وانا ايه. وبرده موضوع التخريط الملوخيه هوريه لكم برده بكذا طريقه. انا وريت لكم ان هو ممكن يتعمل في قلب الكبه. خلاص. وهوريكم برضو ممكن تعملوه بكذا طريقة، ازاي الطريقة اللي تريحكم، وكل الطرق صح. خلاص. طبعا مش هعرف ان انا يعني ايه اراضي جميع الاذواق، لان كل واحد بيحب يخرطها. انا هوريكم برضو تخرطوها ازاي وهي في قلب الكيس. خلاص. وفي ناس بتحب تخلطها تقول لك لا انا اعمل، وفي ناس ما بتحبهاش ان هي مخلوطة. تمام.
خلاص هوريكم كذا طريقه، والطريقه اللي تريحكم يبقى عندكم جميع الاذواق. خلاص كده هرجع لكم تاني بقى وانا ايه واحنا بنشتغل فيها تكون خلاص خلصت. بصوا بقى يا جماعه، خلاص انا خلصت كده كميه الملوخيه وقطفتها اهو. تمام، زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله كميه حلوه، بس لما بتتخرط او بتتعمل في الكبه هتقل بقى. تمام، وانا هقول لكم دلوقتي انا هغسلها واحط غطا بقى خل عشان خاطر ايه الدوده اللي هي بتيجي في البطن في المعده ديت يا جماعه بسبب الخضره. تمام، لما بتكونش مغسوله كويس فاحنا نغسلها كويس جدا ونحط بقى غطا الخل ده. تمام، طب هنشف الكميه دي كلها بسم الله ما شاء الله في ايه؟ طيب احنا هننشفها في الغساله، وتعالوا بقى هنغسلها كويس قوي عشان ما اضيعش وقتكم، وبعد كده هقول لكم هعمل ايه بعد كده ننشفها ازاي. هي دلوقتي يا جماعه انا عاملاها على 10 دقايق، حطيت الملوخيه في كيس وحطيتها ايه في قلب الغساله. بس قبل ما اعمل كده حطيت ميه بخل وعملت لها دوره بسيطه يعني كده. تمام، زي ما انتم شايفينها كده. تخلص بقى وهرجع لكم تاني تكون هي نشفت تماما، لان يا جماعه الميه لما بتكون الملوخيه فيها ميه بتسقط. تمام، هخلصها دلوقتي وارجع لكم تاني. كده يا جماعه الملوخيه خلاص كده تعتبر ايه نشفت. تمام، ال10 دقايق خلاص كده ما فيهاش حاجه، بس انا عشان ماسكه التليفون بايدي. تمام، هطلعه وافضيه على الصينيه تاني وارجع لكم تاني. شوفوا يا جماعه بسم الله ما شاء الله نشفت خالص ازاي. شايفين انا حطيتها بقى في الكبه. تمام، وسخنت لها شويه ميه، بدل يعني الشوربه بعد كده طعمها بيتغير، فالميه اللي هي السخنه احسن يا جماعه. هرجع لكم تاني. دلوقتي دي اول حاجه، انا معلش كنت فاكره ان انا دايسه. بصوا حطيت الملوخيه عادي خالص بعد ما نشفت وطلعتها من الغساله في قلب الكيس، وبخرط فيها في الكيس بس تحتيها فوطه. تمام، زي ما انتم شايفين كده اهو. انا هعمل لكم كيس تاني دلوقتي عشان خاطر ايه دي يعني عدت مني. طيب بس حبيت اوريكم برضو ان هو ما شاء الله ما اتقطعش ولا حاجه اهو، محطوط على الفوطه اهو يا جماعه اهو. خلاص دي اول حاجه، وهقول لكم هنعملها ازاي دلوقتي. هحط عليها ايه اهي. خلاص دي اول واحده، كفايه طبعا خرط فيها كده عشان ما تسقطش، عشان من كتر الخرط فيها تسقط. هي بس في حته هنا شايفاها خشنه انا هندوس عليها شويه. خلاص اهي اهي. خلاص كده اهي يا جماعه اهي. شايفينها اهي. خلاص هعمل غيرها. نعيد بقى يا جماعه اللي فات اهو عشان ما تبقوا شفتوه برضو اهو. بصوا كده، والفوطه برضو تحتها اهي، وده كيس عادي خالص اهو. ماشي اهو. هوريكم طريقه اسهل خالص دلوقتي لو اللي مش حابب يعمل الخطوه دي. انا بقول لكم هوريكم كذا خطوه، بحيث ان زي ما قلت لكم ما حدش بيرضي جميع الاذواق، فانا هعمل لكم كذا طريقه عشان ايه اعرف ارضي جميع الاذواق. خلاص اهو. دي طريقه الناس بتحب اللي هي ايه الخرط، يعني دي للطريقه للناس اللي تحبها. طبعا مش كل الناس هتبقى عايزه تقعد تخرط، وفي ناس ما عندهاش مخرطه اصلا. تمام، انا هوريكم طريقه دلوقتي في قلب الكبه. طيب اخرط فيها شويه عشان ما اطولش عليكم. زي ما احنا بقى كده شايفين يا جماعه اهي خلصت.
تمام. والحمد لله الكيس ما اتقطعش ولا حاجه. تعالوا بقى نشوف احنا هنعمل فيها ايه بقى عشان تتخزن، سواء الكيس ده والكيس ده. هعملها لكم بطريقتين، في الكيس دوت والكيس ده، وبعد كده هوريكم بقى الطريقتين التانيين. تمام. هجيب بس كوبايه الميه الساقعه، واجيب السكر، واجيب الكربونات، واجي وارجع لكم. بصوا بقى يا جماعه، شايفين الميه دي مشبره ازاي؟ شايفينها؟ ودي معلقه سكر، معلقه صغيره ومش مليانه، هحطها هنا كده. ميه ساقعه، او العرب بيقولوا ميه بارده. تمام اهي. واروح جايبه، طبعا انت هتحطوا على قد كميه الملوخيه، مش هنخليها صيصه. تمام. هعمل كده. السكر ده يا جماعه مواد حافظه. تمام اهو، زي ما احنا شايفين كده. دي لو صيصه كانت زمانها غرقت لي الدنيا دلوقتي، وكانت اتدلقت وبهدلت لي الدنيا. خلاص اهي. دي طريقه يا جماعه من الطرق. انا بس على الحته اللي في الحرف دي ما جاش عليها شويه اهي. خلاص اهي، عشان كله برضو يبقى ايه اهي. هنزلها كلها عشان خاطر تتقلب كويس قوي اهي يا جماعه. شايفين؟ دي طريقه وريتكم ان انتوا ممكن تخرطوها اللي بيحب التخريط. خلاص دي اول طريقه. طيب نعمل بقى تاني طريقه. نعمل تاني طريقه اهي. خلوها كده تبقى مفروده. انتوا طبعا بتعملوا على قد طبختكم. خلاص كل واحد بيعمل على قد الطبخه اللي هو هيطبخها. تمام كده. عملتها كده. خلاص اركنها جنبي، ونعمل بقى الطريقه التانيه. خلاص. طيب احط برضو قد كميه شويه الميه في نفس الكوبايه عادي اهي. خلاص. عندي كربوناتو، مش هحط كتير يا جماعه كربوناتو، لان الكربوناتو بيعمل حموضه، زي كانكم عصرتوا على الاكل ليمون. فانا مش هحط كتير، انا بحط بس مواد حافظه. خلاص دي اول طريقه اللي انا وريتها لكم. اما الطريقه التانيه دي كل الناس يعتبر بيعرفوها. شايفين؟ انا اقلل كمان اهي، عشان ايه كميه قليله اهي. شايفين يا جماعه قد ايه؟ شايفين؟ على طرف المعلقه اهي، مفيش، مش باينه. انا ما بقولش ربع معلقه ولا حاجه، ده اقل خالص اهي. واروح عامله كده. وفي ناس طبعا رشتها على الملوخيه من غير ميه، بس انا بصراحه ما حبيتش الطريقه دي يا جماعه. خلاص. واعمل ايه بقى؟ نفس الموضوع. هنزل الملوخيه كده كلها عشان كلها تتغلف زي ما التانية اتغلفت بالميه بسكر. دي تتغلف لي بايه؟ بالكربوناتو، او الكربوناتو الصوديوم. خلاص. عملت كده اهي. حاسه ان كل ايدي ساقعه، طبعا الميه ساقعه، حاساها انها ساقعه تحت ايدي، يعني معنى كده ان هو ايه. بس بتاكد تاني اهو عشان يبقى اتقلب معايا كله كويس. تمام. تمام. الكيس ولا اتقطع والله بامان الله ولا حاجه اهو. اديني لو في ميه، يعني في شويه ميه اتكبوا فيه، لو في ميه كان بهدلني اهو يا جماعه. شايفين؟ اهو. جربوا بنفسكم بس حطوا فوطه تحته اهو. دي الطريقه التانيه. طيب ايه الطريقتين التانيين؟ هوريكم بقى الطريقتين التانيين. اولع بس على الميه وارجع لكم. كده الميه غليت معايا يا جماعه، وانا حاطه شويه ميه هوريهم لكم دلوقتي. تمام. هطفي على الميه، هجيبه لكم كده الميه اهي. بصوا انا زي ما قلت لكم مش عايزاها شوربه اهي. هحطها هنا كده، واحط معايا كميه الملوخيه اللي معايا اهي بالشكل ده. صحيحه دي المغسوله ومتنشفه في الغساله. زي ما قلت لكم الغساله معمول فيها ايه؟ الغساله واخده دوره خل، ميه بخل يعني نظيفه اهي. هعمل كده وهقلبها كويس اهي. هتتغلف معايا كده بالميه زي ما انتم شايفينها كده اللي هي غليت. خلاص. وهطلعها، بس اغلفها الاول كويس
يظهر ان كانت عايزه شويه ميه تاني، لان انا كده كده هصفيها اهي. هعمل كده وهي سخنه. هسيبها برضو تبرد شويه يا جماعه، لان انا مش هعملها في البتاع وهي سخنه اهي. مش هينفع احطها خالص وهي سخنه. تمام. ارجع لكم بقى تاني وانا بعمل فيها. نسيت اقول لكم يا جماعه ان انا قبل ما احط الملوخيه والميه بتغلي حطيت فيها معلقه سكر. خلاص. وبعدين جبت بقى الكبه، انا كنت كده كده بطحن فيها اصلا عشان كنت عايزه انجز. خلاص. هي بس تبرد بس ثواني اهي. دي بقى هتسهل عليا انها تعمل الطريقه اللي تريحكم يا جماعه، اعملوا بيها. انا عجباني الطريقه التانية، لاني حاسه ان دي يعني الملوخيه حاساها دبلانه شويه، بس كده هتتحفظ وتقعد لمده سنه، والتانية برضو نفس الموضوع. خلاص. طيب هضرب دول كده بالشكل ده اهو. زي ما بقول لكم كل واحد او كل بيت وليه ايه طريقته. انزلها بالسلوره ديت عشان خاطر ايه اللي في الجنب ينزل معايا اهي. بلبس انا بالنسبه لي عجبتني الطريقه التانية احلى اهي. بصوا كده يا جماعه اهي، شايفينها اهي. زي ما قلت لكم الطريقه اللي تعجبكم وتريحكم اعملوا بيها اهي. لكن انا بالنسبه لي الطريقه التانية احسن لي. يعني انا بالنسبه لي حابه الطريقه التانية اهي، سواء ان كانت بالميه الساقعه او اني اخرطها بالمخرطه. تمام اهي. اجيب بقى كيس واحطها فيها. شايفين بقى الطريقه دي يا جماعه اهي اهي. هوريكم بقى الطريقه الرابعه. هتطلعها برده زي ما هي كده، هنخرطها برده في الكيس على البتاع بالمخرط. شايفين اهي. بس انا احساسي ان دي يعني هتبقى حلوه وكل حاجه وكده، بس انا هتبقى غامقه شويه وانا مش عايزاها تبقى غامقه. شايفينها اهي. بصوا التانية. يعني ممكن بالنسبه لكم انا مش عارفه هتبقى باينه ولا لا، بس لو الكاميرا تبين دي غامقه شويه عن دي يا جماعه، يعني دي غامقه شويه عن دي، فاللي يعجبكم اعملوه. بس انا دلوقتي ايه هجيب بس دلوقتي المخرطه تاني، وانا هشيل بقى البتاع دوت. انا مش هشتغل بيه لان انا مش هنقدر ناكلها كده. بصوا بقى يا جماعه الطريقه دي اهي، وهعملها بالمخرطه. تمام كده اهو. هتبقى على طريقه الناس اللي هم بيحبوها بالمخرطه، بس هتبقى برضو غامقه شويه. اللي حابب بقى يعملها بالميه الساقعه زي ما انا ما عملتها يبقى خلاص مفيش مشكله اهي. وفي ناس بتطلعها من الميه السخنه تحطها في ميه ساقعه، سواء كان ميه مسقعه من التلاجة او ميه من الحنفيه. دي بتنفع ودي بتنفع. المهم ان ايه حاجه بتغلف الملوخيه عشان خاطر تقعد معانا بالسنه، انها ايه ما تسودش. لكن مش هتتحط كده على طول، مش هينفع. كل الطرق صح، بس احنا بنتكلم على الطريقه اللي تريح
كل بيت، يعني كل بيت وليه طريقته. يعني انا طريقتي غير طريقه فلان غير طريقه علان، كل واحد ليه طريقه مختلفه. اهي. هي دي بس اسهل في التخريط عن اللي هي صحيحه، اسرع يعني، فاهمين ازاي؟ اسرع. فاللي حابب الطريقه دي لو يعملها يخرطها كده اسهل له، ومش هتاخد معاه حاجه. اهي ما خدتش حاجه، يعني مش هتاخد معاكم حاجه، افضل من الكبه. والعموم برضو ايه، يعني جربوا دي وجربوا دي، انتوا مش خسرانين حاجه، ما فيهاش حاجه، الدنيا تجارب يعني. اهي. خلاص يا جماعه، انا عملت دلوقتي الاربع اكياس دول تمام، وانا بقى اكمل مع نفسي لان انا جايبه يجي 10 كيلو غير ال7 كيلو التانيين اللي انا عملتهم، برضو هطلعهم لكم في القناه، برضو هطلعهم في الفيديو ده. خلاص اهو. بس تمام كده، تمام كده اهو. كده بقى معايا ادي 1 2، دول اللي اتعملوا على السخن ودول اللي اتعملوا على الساقع. انا بالنسبه لي بجد يعني تمام قوي اللي اتعمل على الساقع ده يا جماعه، يعني اللي اتعمل على الساقع ده تمام قوي اهو. تمام. ده اللي على الساقع لونه اخضر شويه، وده اللي على السخن لونه غامق سنه. تمام. والمخرطه كاني ما عملتش فيها حاجه. هروح بقى اشيلهم وخلاص كده، يعني لايك وشير بقى وسبسكرايب. انا تعبانه في الفيديو، انا عملت 7 كيلو على ايدي، كنت هنزل لكم الفيديو لقيت كل الكلام ده ما كانش نزل، اديني جبت ملوخيه تاني 10 كيلو عشان اعمل لكم كده. تمام. الملوخيه اللي هتشوفوها في الاول يا جماعه هتكون هم ال7 كيلو اللي هم كتير، اما دول 10 كيلو وانا لسه مخلصتش بقيتهم اهو. يعني انا دلوقتي عملت يعتبر نصهم، غسلتهم ونشفتهم في الغساله برضو نفس الموضوع. تمام. ولسه الباقي ما تقطفش، فانا بقى هخلص انا مع نفسي. يلا لايك وشير وسبسكرايب.